السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معنا في السلسلة ديال لي كور ديال الاناليز دياغنوستيك فينانسيي. فكنا خدمنا في الكور الاول البيلون فينانسيي. في هذا الكور هذا غادي نخدموا فيه ليطا دو سول جيستيون اللي غادي نقسموه على دو بارتي. البروميير بارتي اللي غادي تكون تيوريك هي اللي غادي نخدموا دابا. الدوزيام بارتي غادي تكون براتيك اترافير دي زيكزارسيس و دي كا براتيك اللي غادي يكونوا كوريجي، هي اللي غادي تجي مباشرة من بعد. من بعد اخر حاجه في هذه السلسله عندنا ديال لاناليز دياغنوستيك فينانسيير، غادي نديرو الطابلو دو فينانسمون، هو اللي غادي يجي من بعد الكور ديال ليطا دو سول جيستيون. ليطا دو سول جيستيون هو تخوازيام ايطا دو سينتيز اللي كتعطى ليطا في لا فان داني، فهو الزامي على لي زونتربريز اللي عندهم اكثر من 7.5 مليون ديال الدرهم، واللي كيتمثل في واحد الطابلو اللي كيعطينا واحد ليماج بلو كلير على الريزولطا ديال لونتربريز. فالهدف من هذا الطابلو هو نعرفوا نقاط القوه ونقاط الضعف ديال لونتربريز، وعاوتاني باش نقدروا نقارنوا ما بين لي زونتربريز ما بيناتهم، اولا نقدروا نقارنوا ما بين لي زيكزارسيس اللي دازوا في هذيك لونتربريز وما بين ليكزارسيس اللي فيها هي دابا. فهاد ليطا دو سول جيستيون كينقسم على جوج اقسام. فكاين طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا اللي كيعطينا على شكل شلال، يعني من الفوق حتى لتحت جميع المراحل اللي دزنا منهم باش خرجنا الريزولطا. عاوتاني عندنا الطابلو دو كالكول ديال لوطو فينانسمون، فباش نحسبوا لوطو فينانسمون فكندوزو من الكاف، يعني الكاباسيتي دوطو فينانسمون، كنحسبوها بدو ميثود. عندنا ميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف اللي غادي نشوفوهم من بعد عندنا في هذا الكور. طابلو دو فورماسيون ديالنا كيكون على هذا الشكل. فاول حاجه عندنا هي الفونت دو مارشانديز، كنقسمو من لاشار و فوندي دو مارشانديز، فكيعطينا المارج بروت سور فونت اون ليطا. فهاد المارج بروت كيخص لي زونتربريز كوميرسيال، فهو كيحدد لينا الكفاءه ديال هذيك لونتربريز في الكوميرس، يعني القدره ديالها على انها تخلق واحد الفارق ما بين الثمن بشحال شرات هذيك لونتربريز والثمن بشحال كتبيع. هنا كيعطينا هذا هو المارج بروت سور فونت اون ليطا، اللي نقدروا نقولوا عاوتاني هو الربح اللي كتجينيري لونتربريز على هذيك المارشانديز اللي كتبيعها كيف ما شراتها، بلا ما تسيبير واحد ترانسفورماسيون. كيف ما كتشري السلعه كتبيعها، وهذاك الفارق كيتسمى المارج بروت. كناخذوا ديك المارج بريت وكنزيدوا عليها البرودكسيون دو ليكزيرسيس. فهاد البرودكسيون دو ليكزيرسيس اللي فيها الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، فيها الفارياسيون دو ستوك دو برودوي سوا كان بوزيتيف او لا نيجاتيف، وفيها لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور ال ميم، يعني دوك لي موبيليزاسيون اللي كتصاوبهم لونتربريز اللي هي النيت، اللي كيتسمى عاوتاني ليفريزون ا سوا ميم. كنقصوا منهم الكونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. فهاد الكونسوماسيون كتكون عندنا هي لاشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور، وكتكون عندنا اوتر شارج اكسترن اللي كتعطينا الفالور اجوتي. من خلال هذا المؤشر ديال الفالور اجوتي فكيمكن لينا نعرفوا لا طاي ديال لونتربريز او لا طو دو كرواسونس او المساهمه ديالها في البي اي بي. كنزيدوا عليه الفالور البال، كناخذوا الفالور اجوتي وكنزيدوا عليه السيفونسيون d'investissement، كنقصوا منها لامبو اي تاكس وكنقصوا الشارج دو بيرسونيل باش تعطينا لو بي او. فهاد لو بي او نقدروا نقولوا هو اول مؤشر ديال الرونطابيليتي ديال لونتربريز، حيت انها باش تطلع هاد لو بي او فكتشري الماتيير بروميير بواحد الثمن اللي قليل بزاف، تحاول تنزلو ما امكن، وتبيع لي برودوي فيني ديالها بواحد الثمن اللي طالع بزاف باش لو بي او ديالها يكون كبير. فهاد لو بي او هو واحد الانديكاتور اللي بيه باش كنقارنوا لي زونتربريز ما بيناتهم، حيث ان فهاد الانديكاتور هذا ما داخلش لينا لا بوليتيك ديال الفينانسمون او لا البوليتيك ديال الانفستيسمون، وهو اول نتيجه اللي عندها واحد السينيفيكاسيون على الرونطابيليتي ديال لونتربريز. من بعد كنزيدو لي زوتر برودوي ديكسبلواتاسيون، كنزيدو الريبريز ديكسبلواتاسيون، وكنقصو لي زوتر شارج ديكسبلواتاسيون هما دوطاسيون ديكسبلواتاسيون باش تعطينا الريزولطا ديكسبلواتاسيون. هذه هي اول ريزولطا اللي بها كنتاكدوا واش الطابلو ديالنا غادي صحيح ولا لا. فهنا في المعطيات اللي كيعطونا في السي بي سي فكيكونوا ديجا عاطينا الريزولطا ديكسبلواتاسيون، فبها كنفيريفيو. فإلا كان عندنا بحال هاد الريزولطا ديكسبلواتاسيون اللي خرجت لينا هنا بحالها بحال اللي كاينه في السي بي سي فرحنا غاديين مزيان. هاد الريزولطا ديكسبلواتاسيون كنزيدو عليها الريزولطا فينانسيي وكتعطينا الريزولطا كورون. هاد الريزولطا فينانسيي منين كنخرجوها الا ما كانتش معطيانا، فاي ريزولطا كتساوي لنا البرودوي موان شارج. فهنا عندنا الريزولطا فينانسيي فكتساوي لنا البرودوي فينانسيي موان شارج فينانسيي، غادا تعطينا الريزولطا كورون. غادي نزيدو عليها لي ريزولطا نون كورون. كيف ما قلنا الريزولطا نون كورون باش نخرجوها فهي البرودوي نون كورون، كنحيدو منهم لي شارج نون كورون كتعطينا الريزولطا افون امبو. هاد الريزولطا افون امبو كنقصو منها لي زامبو سيغ لو ريزولطا اللي كيكونوا ديجا معطيينا، وكتعطينا الريزولطا نيت. هاد الريزولطا نيت حتى هي باش نتاكدوا فكتكون عندنا بحالها بحال اللي كاينه في السي بي سي.
فاش كنخرجوا الريزولطانات فكنكونوا سالينا الطابلو ديال الفورماسيون ديال الريزولطا اللي هو النص الاول ديال ليطا دو سول جيستيون. من بعد كندوزو نحدو لاكاف بلي دو ميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. الكالكول ديال لاكاف وديال لوطو فينانسمون، فعندنا الكاف هما المصادر ديال الفينانسمون اللي ديجاجي بار لونتربريز قبل من لافيكتاسيون ديال لو ريزولطا، يعني المجموع ديال المصادر اللي ديجاجي بار لونتربريز الميم، يعني سوطو فينانسي بالفلوس ديالها، كتفينانسي راسها وكتغومبورسي لي ديت بلا ما تغوكور لي زابورتور دو كابيتو او لي سوسيتي دو فينانسمون او هادي، بالفلوس ديالها كتفينانسي راسها. سوطو فينانسي كاباسيتي دوطو فينانسمون. اون جينيرال واحد البارتي من هاد الكاباسيتي دوطو فينانسمون كتمشي للديستريبيسيون، يعني كتمشي سو فورم دي بينيفيس دي ديفيدوند، كتمشي لي زابورتور دو كابيتال اللي كانوا الاولين. فاش كنحيدو لي ديفيدوند من هاد الكاباسيتي دوطو فينانسمون فكتعطينا لوطو فينانسمون على هاد الشكل هذا. فعندنا لوطو فينانسمون كتساوي الكاباسيتي دوطو فينانسمون ونحيدو منها ديستريبيي دي بينيفيس يعني لي ديفيدوند. فكيف ما قلنا في الديترميناسيون ديال الكاف وديال لوطو فينانسمون كاينين جوج ديال الميثود، فكاين الميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. فغادي نبداو بالميثود اديتيف، هي اللي كاينه عندنا في البلان كونطابل في الاخر ديال البلان كونطابل. فكنبداو من الريزولطانات، كنحطوا الريزولطانات هي الاولى، وكنزيدوا عليها لي دوطاسيون او زامورتيسمون اي بروفيزيون ديال ليكسبلواتاسيون وديال دوطاسيون فينانسيه وديال دوطاسيون نون كورون. كنزيدو عليهم الفالور نيت امورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون سي دي، وكنقصوا منهم الريبريز سور امورتيسمون اي بروفيزيون ديال ليكسبلواتاسيون و فينانسيي و نون كورون، يعني كنقصوا منهم الريبريز ديكسبلواتاسيون ريبريز فينانسيي ريبريز نون كورون، وكنعاودو نقصوا منهم البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. فاش كنديروا الريزولطانات وكنزيدوا الدوطاسيون وكنزيدوا عليها الفي ان ا وكنقصوا الريبريز وكنقصوا البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فكيعطينا الكاف. كيف ما قلنا الكاف كنقسم منو لي ديفيدوند فكيعطينا لوطو فينانسمون. فهذه هي الديترميناسيون ديال لا كاف افيك لا ميثود اديتيف. دابا غادي ندوزو لا ميثود سوستراكتيف اللي عندنا على هذا الشكل هذا. فاول حاجه كنبداو بها هي لو بي او، فكناخذوا لو بي او وكنزيدوا عليه الريبريز ديكسبلواتاسيون. الريبريز ديكسبلواتاسيون اللي عنده علاقه مع لي زيليمون سيركولون، يعني لي زيليمون ا كور دوري ولا ترانسفير دو شارج. كناخذوا الريبريز ديكسبلواتاسيون وكنقصوا منه الدوطاسيون ديكسبلواتاسيون اللي حتى هو عنده علاقه بلي زيليمون سيركولون، كناخذوا غير لي زيليمون سيركولون يعني ا كور دوري، وكنزيدوا لي زوتر برودوي ديكسبلواتاسيون وكنقصوا اوتر شارج ديكسبلواتاسيون وكنزيدوا البرودوي فينانسيي. هاد لي برودوي فينانسيي كنقصوا منهم لي ريبريز سيغ امورتيسمون ولي بروفيزيون دي زيليمون دورابل، يعني لي بروفيزيون ديال لي زيليمون اللي اكثر من عام كنقصوهم، ولي ريبريز ديال لامورتيسمون حتى هما كنقصوهم من البرودوي فينانسيي. عاد كنزيدو كنقصوا لي شارج فينانسيي. هاد لي شارج فينانسيي حتى هما ما داخلينش فيهم لي دوطاسيون ديال لامورتيسمون وما داخلينش فيهم لي بروفيزيون ديال لي زيليمون اللي اكثر من عام. كنزيدو عاوتاني البرودوي نون كورون اللي كاد البرودوي نون كورون كنقصوا منه لي ريبريز سيغ امورتيسمون اي بروفيزيون دي زيليمون دورابل، وكنقصوا منه البرودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي خدمنا به في الاول في الميثود اديتيف. كنعاود نقصوا عاوتاني لي شارج نون كورون. هاد لي شارج نون كورون عاوتاني كنحيدو منهم لامورتيسمون اي بروفيزيون ديال لي زيليمون دورابل، وكنحيدو منهم الفالور نيت امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي ديجا خدمنا به حتى هو في الميثود اديتيف، وكنقصوا منه لامبو سور لو ريزولطا باش يعطينا الكاف. كنحيدو لي ديفيدوند من الكاف وكيعطينا لوطو فينانسمون. هذه هي الميثود باش كنكالكوليو الكاف ولوطو فينانسمون سو لا ميثود سوستراكتيف. فهنا نفس النتيجه كيعطيها لنا الميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. فغادي نعطيكم واحد الطريقه باش نفرقوا ما بين لي زيليمون دورابل اللي كنخدموا بهم في الميثود اديتيف وما بين لي زيليمون سيركولون اللي كنخدموا بهم في الميثود سوستراكتيف باش تسهل علينا الخدمه. فغادي نخدموا بها في الدوزيام بارتي في لي زيكزارسيس اللي غادي نشوفوهم مباشره من بعد. فهنا عندنا الكاف سواء بالميثود اديتيف او بالميثود سوستراكتيف فخاصهم ضروري يخرجوا لينا بحال بحال، يعني لي دو ميثود كيعطيونا نفس الريزولطا. هنا كتسنى لنا البارتي تيوريك ديالنا، فغادي ندوزو دابا ان شاء الله البارتي براتيك. فباش تشوفوها فديروا ابوني، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ولا ما فهمتوش شي حاجه كومونطيو. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجي اللي هما لي زيكزارسيس ديال ليطا دو سول جيستيون.